وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين يا أخي لمسلمون تعلم لعلمت إذنت على اللي ثلاثة صلى الله عليه وسلم مت هنا سبنا كنا بني نبرات والله أما تشتاقوا لي أتنافقوا مستشفى ولا مجنين نبي صلى الله عليه وسلم عندما ينافقون يا مجنين فكرا يا ما يسكون توك الله والله تناقوا يا موتوا همام أموات شوبان لبت هاي أمر أن يستغفر الله بقي مالك وحد الله قد سافت كم يموت صحابه يتكبروا بطبوطان لأن يا صحابه استغفار أن يعرفوا الله عزيزاتهم يموتوا يتقربوا بالساعات لا يملك هيدا استغفار كادربوا بهالا يا الله ملك تنيا بس ملك استمر أبا مويه بابواتو نبر يا الله ملك الدنيا من نجروس مجمرة الله تعالى بمسرات بمقراب يالله الدنيا نبلت حابت ولا تسبتوي كذابوا على عند موت كذابوا جنة الجبا وياهم موت السودان ديت أمرتني يا رسول الله فاختر الدنيا مشارق الأرض ومغاربها ثم الموت ثم الجنة الناتي أباتي لا تفدائه نوب بمضرب المسرات قال له نبرة الله وسدنا نور جنة الجبا لسون مرت على لا والله يا أبا لا والله يا أبا مويهبة لقد اخترت لقاء ربي عند الزائر هون من أبا مويهبة قتاين مجنانية مرجع له قالوا صلى الله عليه وسلم قتاين مجنانية مرجع له قالوا صلى الله عليه وسلم كذيبها لا مسلم يالفتحام على كسر الله قال الصحابة ماذا يبكيك يا رسول الله من دون ما يسلك كسر الله ملك الدنيا بلوكي شوف الصحابة يقولون نقر سما سميت أيهونه نعم عدلة حتى يا الله ملك الدنيا ثالث من دون ما يسلك الله أكبر كم كلمة بحري مثل أتاوي هنا نقوت شنيا أو كهبة وكسر يمبال لما الكس ما أكسر اللبس من يسلك ثاني أنت القرآن يكرر بيهم يسلك ثلاث لا بيهم كل بزونا قروتشال كل زمنا ونبر يالك أسوي نبرو إذن يبكيك يا رسول الله من دون ما يسلك قال صلى الله عليه وسلم اشتقت إخواني وندموا تنافقوا يا صلى الله عليه وسلم قال ألسنا إخوانك يا رسول الله وندموا تيه ألنا لي أبرم أنت الله ملك الدنيا قال صلى الله عليه وسلم بل أنتم أصحابي إن أنت ما قدرت ما تسأل يا الله اشتقت إخواني وندموتين نافقوني آخر الزمن لا يمتوا مصحف أيتم يمنام وندموتين نافقوني قالوا صلى الله عليه وسلم ينافق قالوا من أين تندهون ملايين اشتاقوا إلينا وهو لا يعرف حاجة صلى الله عليه وسلم النافلم تاريا ملكتن يو ينافقن كيكلي من نافق وسوي سانه المكمل أسافر أخبروني والله أسافر والله يمي تبقى تنش بوتا مسط أو سو كم يتبقى وجه الله بس لبس راسه مجنيت يفرح فداب له يتسرى بيلدينغ فوكس تنش يقوشش عماش قال بچام አርገ መግባት ያስጠላህ يا الله ملكتኛ ይናፍቁሃል እውነተኛ የአላህ ባሪያ ሆነሃል ብለው አንተ እንደዛ ሳትሆን መገናኘት ከዚህ በላይ ለሰፍራ ይገባ الله يعيننا ويتغمدنا برحمته